اهلا البنات، اهلا الزينات الفحلات، واش راكم واش دايرين؟ ان شاء الله تكونوا ملاح وبخير وبصحة جيدة. صلوا على حبيب الله، صلوا على المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. شكرا على تعليقاتكم، شكرا على كلامكم الزين، تشجيعكم وحبكم ليا، حتى انا نحبكم ياسر خلاها طاس ونموت عليكم. البنات اللي جاو جدد مرحبا بكم، ان شاء الله محتوى القناة يعجبكم ونكون دائما في المستوى. ما تنسونيش بال like وال commentaire. اليومين هذو غبت عليكم، قلت يا توحشوني شوية، كثرت كل يوم كل يوم كل يوم. والله والو البنات، شغل j'étais perturbée avec les compositions. حالتي كيما حال toutes les mamans du monde، donc c'est pour ça ما بنتش. وزيد كي شغل كي فضوا les compos هادو حسيت روحي فشلانه، حسيت روحي غابه غير نرتاح. Déjà le montage هذا ما جيت نديرو اليوم غير بالسيف، راني ندير فيه غير بالسيف. Donc نهار هذا بالذات كنت نوض صباح باش ندي les enfants يقراو، ورحت انا وشعبان. اللي سقسيوني الايامات هذو واش بيك تروحي انت وشعبان، واش بيك ما وليتيش تسوقي، واش بيك هكا. Donc la voiture البنات كانت عند ال mécanicien، و la voiture اللي رانا نروحو بها ما نعرفش نسوقها. هي شعبان مسكين تجند، ربي يعطيه ويمنيه ان شاء الله على حسب قلبه. صافي شحال هذه quand même نروح انا وياه ونريكوبيريهم انا وياه. Donc النهار هذا بالذات كان غاضني، نوض الصباح قلت له شعبان دير القهوة نجيبها لك، parce que عندي القهوة تاع la presse، هذيك قهوة كيما القهوة تاع برا، هو ما يحبش القهوة تاع الدار. قال لي والله خاص. ديت له القهوه، قال لي يا طاطا والله ما حرت في القهوة كيفاه جبتها، حرت فيها كيفاه ما ساحتش من الدار لا حتى لعندي. قلت له يا ولدي واش راح نقول؟ قلت له روح نحكي لك، وروحوا نحكي لكم حتى نتوما. واحد النهار البنات j'étais au centre-ville، je conduisais، كنت ماشية وانا عندي زوز يدين بصح كنت ندير في ثلاثة حوايج، je parlais au téléphone وقاعدة ناكل في ساندويتش ونسوق en même temps. راح تقولي كيفاه درتي هذا كل؟ تليفون كنت حاكمته بكتف ونسوق بيد وساندويتش بيد. حبسني un motard، قال لي والله مادام ما حبستكش ني باش نديرلك les papiers ني باش نقلقك ني والو، فهميني برك، فهميني برك كيف استطعتي. قلت له هذه كيفاش يقولوا المرأة الخارقة. المهم donc حطينا les enfants يقراو وعديت عند la Touche Magique، j'ai pris un café اللي وليت ما نكملوش الحليب مع السخانه، وليت ما نحبوش مسكر، السكر ولا يطلع لي للمخ البنات كي ندير في الحليب. ومن بعد رحت directement عند les magasins تافسوت باش نكمل نصور les collections اللي دخلوا جدد، ونعاود نفكركم bien sûr بواش كاين واش ما كانش، surtout البنات اللي عندهم des petits garçons. واش نقول لكم، شوفوا البنات هذوما les tenues واش يهبلوا ب 185 الف، وكاين de toutes sortes و de toutes les couleurs و la qualité تاع القماش ما عندي ما نقول، ما شاء الله. En tous les cas تبان من الاخر. كاين تاع 285 الف اللي كنت هزتها الاولى، هذيك la blanche avec du beige هكا، c'est du lin، تهبل تهبل. القش تاع الدراري صغار تاع les nouveau-nés يسخفني، vous pouvez pas imaginer قدواش. Les promotions كاينين البنات، vrai des promotions ملاح ياسر ياسر ياسر، يعني اللي ما بروفيتاتش من les promos اللي كاينين cette fois-ci ما تزيدش تبروفيتي. Franchement rien à dire، les prix تاعهم هايلين. و même cette fois-ci العيد الصغير، c'est العيد الكبير plutôt، les prix sont ما كانش يعني اكثر من 380 الف la tenue ولا la robe، وحوايجهم هايلين و la qualité ما عندي ما نقول. اللي جربوها اللي يخليو لي في التعليقات. Donc les magasins تفسوت البنات ما كانش في الشرق، ما كانش في الغرب، كاين غير في حتى الوسط ما كانش، يعني Alger كاين في بويره، كاين في برج منايل. بويرة على بالي في اونو، برج منايل البنات ما على باليش exactement وين، mais دوك نخلي لكم le code QR، pouvez le scanner وتسكانيوه بتليفونكم، يخرج لكم les adresses ويدخلكم حتى l'adresse تاع le magasin avec Google Maps، يعني يديك حتى لتم تلقاو كيف كيف les pages تاعهم باش تشوفوا كل جديد. ودائما نقول لكم les tenues تاعهم، tout ce que vous voyez sur leur page ولا si je partage un truc ولا، c'est des photos et des vidéos réelles، يعني البنات parce que الحاجة هذه ولينا نعانيو بها ياسر ياسر معاها، plutôt ياسر ياسر مع les magasins، ولينا نجيو نشريو ونخافو والله العظيم. Donc قلت لكم كاين في بويره في اونو، كاين في برج النايل، كاين في درع بن خده اللي هي ميرابو كيما نقولوا حنا في تيزي وزو، normalement في طريق لونالي. وكاين زوجة تيزي وزو، واحد في طلعة تاع الفلوريست كي تكوني رايحة للجامع تاع النوفل فيست، الفلوريست في طلعة تاع الجامع كي تعودي رايحة ال nouvelle ville، وكاين واحد قدام CHU تاع تيزي وزو في ال centre-ville. يعني ها هما les 5 magasins. Et surtout البنات ils font la livraison les 58 ولايات. Commandez كيما حاجة هكا صورتها انا ولا sur leur page، ولا تدخلي عندهم تبعتي لهم la photo sur le numéro de WhatsApp ولا Viber ولا en message privé. Tu commandes واش حبيتي من عندهم ويليفريو لك حتى لباب الدار. و sur toutes les commandes اللي كاينين البنات، يعني si tu veux les achats en ligne، هو وين le code البنات، تقدروا ديروا pause وتسكانيوه. Sur tout achat en ligne، sur la totalité des achats، عندكم un code promo MISA 23، ينقصوا لكم une petite remise immédiate، يعني لتما بعد ينقصوها لكم avec le code promo MISA 23، les achats en ligne البنات، parce que la dernière fois غلطت ياسر البنات. Les magasins تفسوت عندهم كلش، يعني من nouveau-né، من اللي تولد المرأة حتى يولي في عمر ولدك 16 سنة ولا بنتك 16 سنة. عندهم les sous-vêtements enfants، adultes، femmes et hommes، عندهم les serviettes، عندهم حوايج البحر، عندهم البنات tout ce qui concerne المرأة الحامل والمرأة اللي ولدت جديدة. كاين tout ce qui concerne le bébé، les grenouillères، les produits، ال berceau، les poussettes، المخاد، les matelas تاع les bébés، كلش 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 كلش. و les prix تاعهم sont super raisonnables. شوفوا ذوما les serviettes تاع البحر ب 600 دينار، les maillots ب 35,000. تخيلوا نتوما البنات، les maillots تاع les garçons تاع البنات ب 60,000. عندهم les bobs، les casquettes و les tenues اللي جابوا المرة هذه يهبلوا يهبلوا يهبلوا. يعني تقدري تشيل ولدك la tenue للعيد وتزيدي تشري قش الصيف وتزيدي تشري قش la rentrée. هكا اللي داروا بزاف من les abonnés تاعي، بعثوا لي les messages، قالوا لي والله تنخينا، رحنا نشريو زعما une tenue للعيد، لقينا رحنا شرينا للصيف، البحر، les vacances، وزدنا شرينا حتى la rentrée تاع l'année prochaine. Surtout البنات القش les promotions، والله ما تندموش عليه، ما تندموش عليه صح. Des tenues ب 110,000، des tenues ب 100,000، تلقاي des tenues par exemple ب 70,000. المهم c'est franchement c'est inratable. اللي راطي ما كي شغل راطا حاجة كبيرة خلا خلا. كملت، المهم لقيت شعبان مسكين يتسنى فيا، عاود رجعني عند la petite قاعده. قلت له انا نقعد لتم، عندي حوايج نديرهم، وانت روح دير حوايجك، من بعد on récupère les enfants وندخلوا للدار. المرة هذه انا اللي سربيت روحي، وليت مولات الدار. Donc درت une crème ولقيتهم قاعدين يطيبوا في السفنج جديد لتما. يا سلام يا سلام! شكون اللي كيفي تحب تاكل سفنج من المقله؟ انا السفنج، المسمن، الكسره، tout ce qui est يعني traditionnel نحب ناكله من المقله الكرشي directement، surtout السفنج يعني. وهنا ناس داري يقولوا البنات، ولا بالك la région، je sais pas، ناس داري normalement يقولوا البنات بلي الكعبة الاولى تاع السفنج ياكلها غير اللي يقدر على les problèmes. وانا ملي جيت عندهم وانا ناكل فيها الكعبة تاع السفنج، وكي طيبوها يقولوا لي روحي روحي انت قد المشاكل، هاكي كولي الكعبة الاولى. الحاجة اللي تعجبني عند la petite قاعدة هي القاعده. شوفوا البنات هذاك le beau service اللي تحط لك فيه، هذيك القعدة اللي تقعديها، franchement ça vaut rien au monde كي تقعدي قاعدة باهيه وتشربي قهوتك في service مليح والنظافه، surtout تحسي روحك هكا في نظافة كبيره. واش نقول لكم؟ Donc شربت الحليب بالسفنج وشربت شوية تاع القهوة اللي قعدت في الفنجال مع كعبه تشارك. تشارك طيبوه لتما البنات، السفنج، المسمن، البغرير، حوايج هادوك les mousses au chocolat تاعهم يهبلوا يهبلوا. هادوما كل البنات تلقاوهم لتما، يعني يخدموهم sur place وقدام عينيكم وكلش. ونهار هذا قلت لكم j'avais des trucs à faire لتما، كانوا يوجدوا pour un nouveau menu واللي هما les brunchs اللي كانت في الاول. Normalement c'était prévu هكا البنات انه يكون brunch، يعني la petite قاعده. Malheureusement بداو هكا يديروا، من بعد يحبسوا، يديروا ويحبسوا. درك elle a décidé de refaire ال brunch، mais مازال ماشي دركا. قالت لك apparemment ils vont lancer ça ورا العيد الكبير. Le premier brunch البنات اللي راح يكون un brunch sucré salé. هذا هو le brunch sucré salé. بالنسبة les prix، parce que j'ai partagé déjà sur Instagram وبزاف سقساوني على les prix، والله ما نكذب عليكم، les prix مازال ما دارتش les prix. Donc البنات دارت في le menu هذا راح يكون un croissant salé، soit un croissant salé، soit le toast هذاك اللي يجي كبير salé، soit البنات une gaufre salée، ça dépend bien sûr des fruits de la saison. يكون كاين هذاك اللي تشوفيه في ال blanc البنات وفيه حوايج من الفوق، c'est yaourt nature avec des granolas، يكونوا des pancakes كيما راكم تشوفوا، ويكونوا des céréales، un cappuccino، un verre de jus، une bouteille d'eau. و un gâteau, ça dépend واش يقدر يكون, soit un cake ولا ça dépend la disponibilité. Donc هذا le premier menu البنات. انا صورت غير deux menus, هو كاين 3 menus. Le deuxième menu ها هو وين اللي دالي عقلي. تخيلوا نتوما البنات تروحوا الصباح تشربوا قهوتكم هكا انت وصاحبتك, يعني في زوج largement يكفيكم le menu هذا. شوفوا البنات واش يهبل, c'est très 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 beau. Donc هذا واش فيه؟ فيها البنات des œufs au plat, فيه la charcuterie, فيه كيما راكم تشوفوا les fromages de toutes sortes, camembert, كاين هذاك بالزعتر, كاين الشيدار, الڨودا, شويه les noix et tout. ومن بعد كاين une variété تاع les crudités, par exemple الخيار, الزيتون, la tomate, la confiture, يكون كاين les olives vertes et noires, تكون كاين هذيك اللبنه تاني, elle est succulente البنات, و le thé bien sûr pour deux personnes, le jus و plus la bouteille d'eau و plus كيف كيف un gâteau oriental. يعني ça dépend ال gâteau واش يكون. النهار هذا كان كاين تشارك, donc حطيت تشارك, mais يقدر يكون كاين كيف كيف بقلاوه turque, بسبوسه, ça dépend واش يكون كاين, mais تكون كاينه حاجه حلوه. Le troisième menu ما صورتوش parce que j'étais pas là, روحت للدار. حيكون بلدي, يعني فيها البنات une crème, يكون فيه مسمنه, سفنجه, بغريره, الكسره, une omelette salée, plus شكشوكه هكا salée كيف كيف, شكشوكه قولي sucrée مالا, jus, une bouteille d'eau, و واش تاني يا ربي, normalement des fruits. والله نسيت باش ما نديركمش. L'essentiel مليح ياسر ياسر هذاك, normalement يكون بلدي. وانتم اللي قرابكم تروحوا تجربوا après العيد واللي بعد البنات, vous aurez une idée باش ديروا لوليداتكم des plateaux هكاكا في les vacances et tout, تشيخوهم وتشيخوا رواحكم. الحاجه اللي تعجبني, c'est que la vaisselle تاعها شريتها بكل حب بكل حب. J'imagine دارها كيفاش, tellement que la vaisselle تاعها تهبل تهبل تهبل. Donc كملت من تما دخلت للدار, عاودنا rebelote, تدخلي للدار فرزي منا فرزي ملهيه, ديري هذه ديري الاخرى, قري surtout دراري parce que les compositions مازال ما كملوهمش. Donc je vous laisse imaginer la suite. الماكله, الغدا والعشاء. الغدا يتغداو برا parce que je les récupère à midi, donc automatiquement يتغداو برا. العشاء راني غير نباكلي فيهم بحاجه خفيفه وفرات. En plus سخون الحال خلا خلاها البنات, يعني ما كانش, ماشي ما كانش واش طيبي, mais ما شغل مازال ما دخلناش في هذيك تاع شكاشيك وخضره. بقاو انا ولادي ما ياكلوش هذوك كل. والله شيطوني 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 يا البنات. ربي ان شاء الله يعطيهم ما يتمناو بسلامتهم وصحه لوليداتي. كملت حطيت les enfants يقراو ورحت شربت, non, هنا ما شربتش قهوتي البنات. هنا j'ai pris des croissants, j'ai pris des fondants chocolat من عند La Touche Magique bien sûr. وشفت كيف كيف pour les gâteaux تاع العيد. Donc قالت لي بلي elle va commencer يحطوا normalement mardi, وراح دير cette fois-ci des box. يعني مثلا انا قلت لها واش راح ديري tout, قالت لي on va faire des box وتقدري تجي تخيري la box تاعك تهزيها directement معمره واجده, و c'est une très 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 bonne idée. Donc هكاك الواحد يروح directement يهز la box تاعو ويروح يروح. كملنا, المهم j'ai récupéré mes enfants ودخلنا directement للدار. دخلت للدار كنت جبت معايا ذا النهار parce que خرجتهم البنات على 10:30, donc ما غديتهمش برا. دخلنا للدار, on a pris des tranches de filet, طيبنا العشاء vite fait. Ma belle-sœur دارت les frites وانا درت هذاك اللحم طيبته وحكمنا بلايصنا. C'était le dernier jour تاع les compositions. هادو مازالوا واحد اخرين, mais هادو كملنا معاهم الحمد لله, surtout les matières تاع الحفاظه. اي خساري وكيما يقولوا بالقبيليه, والله on a souffert. تاريخ الجغرافيا خرج لي من خشمي. واليوم ما ديتهمش يقراو, اليوم قعدنا في الدار toute la journée, وقعدنا في الدار و j'avais un problème de connexion toute la journée. وكي ما كانش الانترنت ولاو يلعبوا مع بعضاهم ولاو يقصروا مع بعضاهم, ما خلاو بالون, ما خلاو jeu d'échecs, ما خلاو pierre ciseaux, ما نعرفوش هي. المهم يا البنات, finalement الانترنت حاكمه علينا حوايج ياسر ياسر واوقات جميله جدا جدا. ناضوا بكري اليوم parce que ما يقراوش, donc automatiquement ينوضوا بكري, حاجه مفروغ منها. داروا gauche à droite, لعبوا مع بعضاهم et tout. انا عاودت رجعت رقدت على 9:30. تخيلوا نتوما, نضت درت لهم petit déjeuner, عاودت رجعت رقدت حتى انا التليفون ما كانش, صافي قلقت. نضت هكاكا vers 11, vers 11, نضت لقيت ولدي راقد. Finalement il est malade un petit peu, heureusement ما بعثتوش يقرا اليوم. لقيتو ب la fièvre رقد. وبنتي جيت نطور لقيتها رقدت حتى هي. عاودوا داروا la sieste, غلبوا مساكن من les compositions. هما راقدين, رحت طيبت مقارونه. البارح شريت la queue. نموت عليها la queue تاع le veau البنات. Donc شريت la queue، طيبت des pâtes، ناضو directement تغداو، قعدنا شوية في الدار، ومن بعد العشية رحنا نشوفوا la chèvre parce que جابت شيفروره، جابت معيزة صغيرة. Donc رحنا طلينا عليها، باركنا لها بالولادة، الحمد لله سلكت على خير وعلى خير، ولدت وحدها البنات. Et c'est tellement mignon، هذيك البنتها الصغيرة تهبل تهبل تهبل. درنا منا وملهيه، والحاجة المهمة والأهم أني تجاوزت خوفي من les oies. والله اليوم مقرب ليا وانا قلت له والله العظيم ما حركت من بلاصتي. Finalement سي خونا ظهر خواف، انت يقرب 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 يقرب، كي يشوفك انت ما بعدتيش يروح هو يبعد. قعدنا شويه، ما قعدناش ياسر parce qu'il faisait très chaud، السخانه، الشمس هذيك تضرب في المخ، ودخلنا directement للدار، درنا gauche à droite، دخلنا للدار. العشاء درت لهم escalope و des frites، وولدي une salade de concombre و de tomates parce que يموت عليها. بنتي درت لها غير شوية خيار برك. انا درت un petit sandwich كليتو، حطيت une machine غسلتها. فكروني البنات تاني واش درت. حطيت une machine غسلتها، فرست la chambre تاعهم، نشرت هذاك القش parce que تعبني القش، وعندي une très grande corbeille تاع قش لازمها تطبق، عندها قداها البنات، والله ما طبقت، والله ما شفت معاها. وعلاش ما طبقتيهاش انا ريمان؟ Le subconscient تاعي قاعد يقول لي زيدي كملي، هبطي قش الصيف اللي راهو في la terrasse الاخر وعاد طبقي كلشي على خطره. تفنينت عليها، ما فيهاش ni à gauche ni à droite، تفنينت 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 تفنين كتلني يا البنات، تفنين كتلني. نحبوا برك نغطيو الشمس بالغربال. المهم ربي يوفق جميع اللي راح يفوتوا bac و BEM، وربي يكون معاهم وربي يفرحكم كامل. نحبكم ياسر.